توجع. هادشي راه كيتحسب لك توجع. لا لا بقى شوف. رسميا المدرب التونسي لسعد جردة الشابي تمت إقالته من تدريب الرجاء البيضاوي المغربي وتعيين الجنوب افريقي فادلو دايفيدز. لسعد جردة تم إقالته بعد 56 مباراة خسر فيهم كان 4 مقابلات، يتأثر إلى حد البكاء خلال استضافته في راديو مارس في المغرب. وبرشا كلام قالوا لسعد الشابي باش يشكي بالرجاء الفيفا. jamais في حياتي. الرجاء ما تعطينيش الفلوس جملة ما نمشيش نشكي. اللي عطاتهولي الرجاء ما عطاهولي حد. قلت لك انا j'ai téléphoné deux fois avec le magistrat. ما نعرفش قداش من مدرب صارت له هذايا. c'est pas على خاطر انا اسمر وعيني شل، على خاطر je suis l'entraîneur du رجاء، مدرب تاع كيان. وشرف ليا اليوم كي ندور في الشارع العباد كل تعرف لسعد الشابي مدرب الرجاء، اللي عمري ما بخلت على الرجاء، اللي 56 مباراة انهزمت في 4 مباريات. توجع توجع. هادشي راه كيتحسب لك. توجع. لا لا بقى شوف. لسعد جردة سبق له التتويج مع الرجاء البيضاوي المغربي بالبطولة العربية وكأس الكاف. اللي شرف اليوم ثاني مرة نحكي مع جلالة الملك محمد السادس، فرحان ياسر، اشكرني قال لي أحسن هدية في يوم عيد ميلاده. أنا نحترم المقامات، نحترم الملوك، ونحترم الناس اللي قاعدة تسير في بلد كيما المغرب. اللي يجي للمغرب يشوف المغرب يقول سيدنا. أنا كنت نتمنى في يوم من الأيام تكون تونس بلد متنظم، بلد فيها تقدم كبير، وتنقول الوزراء الكل نقول لهم سيدنا. يا اما تونس ترجع كالعادة يوليو كلهم سيدنا. جلاله الملك سيدنا، الشيء اللي عمله في بلاده شيء يوقف المخ. أكد قبل أنه عنده علاقات كبيرة مع مدربين كبار كما بيب غوارديولا ويورجن كلوب. أنا نتبع في النصائح نتاع les grands entraîneurs كل عندي، نقول لك نجم نقول لك اصدقائي، ما همش نعرفهم كان في تصاور. نتلفن oui، نتلفن oui، نتلفن، نكتبوا ال SMS، نكتب مع بيب، نكتب مع كلوب، يورجن، نعرفهم بالكدا، اصدقاء، ما همش نتاع فيسبوك.